السلام عليكم. ان شاء الله في الفيديو غنخدموا ليكزارسيس 17 تاع موديل شيمياء سي ام سي اس 4. هذا هو ليكزارسيس ديالنا. السؤال الاول قالك لغات et tourner automobile contient 10 litres d'eau, donc combien abaissera-t-on le point de congélation en ajoutant 10 كيلوغرام ديتيلين غليكول. قالك واحد الغادياتور ديال واحد اوطوموبيل كيحتوي على 10 لترات ديال الماء، شحال يمكن لينا نقلو من البوان ديال النقطه ديال التبريد كنزيدو قالك 10 ديال الكيلوغرامات ديال الايثيلين غليكول. دونك السولفون 10 لترات ديال الماء، سوليتي 10 كيلوغرام ديال الايثيلين غليكول اللي لا ماس مولير ديالو 62 غرام باغ مول. عطاونا كا اف كتساوي 1.86 بالدوغري سيلسيوس فوا كيلوغرام فوا مول موان 1. كنقلبو على تي ديال الفوزيون. دي دو تي كتساوي كا اف فوا لا مولاليتي. كا اف كتساوي 1.86. لا مولاليتي كتساوي نوض ديال سوليتي سيغ لا ماس ديال السولفون، الوحده ديالها كتكون مول باغ كيلوغرام. لو نومبر دومون ديال سوليتي كيساوي لا ماس ديال سوليتي سيغ لا ماس مولير ديال سوليتي. لا ماس ديال سوليتي عطاوني لنا 10 لتر كتساوي 10 كيلوغرام، كنحولوها لغرام كنضرب في 10 أس 3. لا ماس مولير ديال سوليتي كتساوي 62 غرام باغ مول. لا ماس ديال السولفون كتساوي 10 كيلوغرام، يعني لا مولاليتي كتساوي 10 فوا 10 على بيسونس 3 سيغ 62 فوا 10، دونك كتعطيكم 16.129 مول باغ كيلوغرام. دي دو تي كتساوي، دونك كيف ذكرنا في الفيديوهات السابقه، الا كان عندنا الافيسمون الفوزيون ولا الكونجيلاسيون، دي دو تي كتساوي تي ديال الفوزيون ايطوال، وهاد تي ديال الفوزيون ايطوال كتكون كوني كتساوي 0 دوغري سيلسيوس موان تي ديال الفوزيون هي اللي كنقلبوا عليها. يعني دي دو تي كيساوي كا اف ولا مولاليتي. كا اف عطاوني كتساوي 1.86، لا مولاليتي هي اللي لقينا دابا كتساوي 16.129. دونك غادي تلقاو دي دو تي كتساوي 30 دوغري سيلسيوس. تي ديال الفوزيون ايطوال موان تي اف كتساوي 30، يعني جبدنا هاد لا طومبيراتور تي اف كتساوي تي ديال الفوزيون ايطوال موان 30 كتساوي موان 30، لان هاد تي ديال الفوزيون ايطوال كتساوي 0 دوغري سيلسيوس. دونك الا بغيتو تحولوا لكلفين كتزيدوا 273 هي 243 كلفين. السؤال الثاني قال combien de méthanol devrait on utiliser pour provenir au même résultat. دونك كنا كنقلبوا على لا ماس ديال الميثانول. لا ماس مولير ديال الميثانول كتساوي 32 غرام باغ مول. دي دو تي كتساوي كا اف ولا مولاليتي كتساوي 30، هذه ديجا من السؤال الاول. الا جبنا لا مولاليتي كتساوي 30 سيغ كا اف، ولا مولاليتي كتساوي لا ماس ديال السوليتي يعني لا ماس ديال الميثانول على لا ماس مولير ديال السوليتي. السوليتي في هذه الحاله هو الميثانول، لا ماس مولير ديالو 32 غرام باغ مول على لا ماس ديال السولفون بالكيلوغرام عطاونينا 10 كيلوغرام. دونك الا جبدنا هاد لا ماس ديال السوليتي من هنايا غنلقاو كتساوي 30 مضروبه في 10 مضروبه في 32 على 1.86، غتلقاو كتساوي 5161.29 غرام. السؤال الثالث قال combien d'éthylène glycol doit on ajouter à 5 litres d'eau pour abaisser le point de congélation à moins 10 degrés Celsius. دونك كنا كنقلبوا كذلك على لا ماس ديال الايثيلين غليكول، وعطاونا لا ماس ديال السولفون اللي هي 5 لتر ديال الماء، وعطاونا لو بوين دو كونجيلاسيون اللي كتساوي ناقص 10 دوغري سيلسيوس. دي دو تي كتساوي كا اف ولا مولاليتي. دي دو تي الى رجعنا الدياغرام عندنا الافيسمون الفوزيون لو بوين دو كونجيلاسيون، يعني دي دو تي كتساوي هي تي ايطوال هادي ديال الفوزيون مو هاد تي اف. هاد تي اف عطاوني كتساوي ناقص 10، وهاد تي اف ايطوال ديال الفوزيون كتساوي 0. دونك الا درنا 0 ناقص مع ناقص على 10 غتعطيك دي دو تي كتساوي 10. دائما قلنا دي دو تي كتكون بوزيتيف، هادشي راه ديجا تكلمنا عليه في فيديوهات سابقه. دونك الا خرجنا لا مولاليتي هي 10 على كا اف اللي كتساوي 1.86، غتلقاو كتساوي 5.376 مول باغ كيلوغرام. لا مولاليتي كتساوي نومبر دومون ديال سوليتي سيغ لا ماس ديال السولفون كتكون بالكيلوغرام. هاد لا ماس ديال السولفون نومبر دومون ديال سوليتي كيساوي لا ماس ديال السوليتي. سوليتي في هاد الحاله هو ايثيلين غليكول، يعني لا ماس ديال ايثيلين غليكول سيغ لا ماس مولير ديال ايثيلين غليكول اللي كتساوي 62 غرام باغ مول على لا ماس ديال السولفون اللي هي 5 لتر، و5 لتر كتساوي 5 كيلوغرام. دونك الا جبدنا هاد لا ماس ديال الايثيلين غليكول غادي نلقاوها كتساوي 62 مضروبه في 5 مضروبه في 5.376 كتساوي 1666.56 غرام. دونك اخر سؤال quel est le point d'ébullition de ce mélange، يعني هنا كنقلبوا على لا température d'ébullition. دي دو تي كتساوي constante ébullioscopique فوا لا مولاليتي كتساوي تي ébullition موان تي ébullition ايطوال. دونك هنا فاش كيكون عندنا ébullition يعني الاليفاسيون دو بوين دو كونجيلاسيون، دي دو تي كتساوي
تي إبليسيون موان تي إبليسيون إطوال، وهاد تي إبليسيون إطوال كتساوي 100 دوغري سيلسيوس ملي كيبدا الماء كيتبخر لينا. دونك هاد كونستانت تيبيليوسكوبيك ديجا عطاوني كتساوي 0.512 اللي هي هادي ديال لو مضروبه في لا مولاليتي اللي حسبنا لقيناها كتساوي 5.376. غتلقاو دي دو تي كتساوي 2.752 دوغري سيلسيوس. دونك تي إبليسيون موان تي إبليسيون إطوال كتساوي 2.752. إلا جبت هاد تي إبليسيون غنلقاها كتساوي 2.752 زائد هاد تي إبليسيون إطوال اللي كتساوي 100 دوغري سيلسيوس. دونك غتخرج لكم هاد تي إبليسيون كتساوي 102.752 دوغري سيلسيوس. إلا بغيتو تحولوها لكلفين كتزيدو 273، دونك غتعطيكم 375.75 كلفين.